Before we start the waist exercises, be sure you have a towel or a mat ready so we won't have to stop before going to the floor work. Now in these first exercises, try to pull directly to the side, keeping your hips under and not letting your shoulders drop forward. We're going to start by pulling down to the right. 1, 2, 3, 4. Down, up, down, up, 7, 8, 9, 10 again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. To the left. 2, 3, 4, 5, 6. Keep going. 7, 8, 9, 10 again. شو هاد يا شو هاد سابينا؟ كل يوم هيك انطوش راسي من الصبح. انا الواحد بفيق بيوحد ربه، بيشرب فنجان قهوة، بيبدا نهاره على رواق. كل يوم هيك مثل الدباب على نطوطة. شو قصتي؟ شو يقول مخمد؟ انا ما اسمع. حاجة روحي نامي بكير لسه. 7، 8. الله يطولك يا روح. لك شو قصتك لك بنتي؟ كل اللي اجرتهم كوم ونطك ودبكك انت الثانية كوم. حاجة بقى، الله يمضي هالايام على خير. لك شو هاد؟ شو عم تعمل هي امي؟ بعدين شو هالبيت هاد؟ ما عاد ينعاش فيه، لك ساعة نوم ما عم شوف. وين فرحان؟ شوفي هالشوفة، بطفي لها المسجلة بتنط على الحيط، لك بيوجعك راسك هيك، بيوجعك راسك. احسن احسن هيك ام احمد. ايه تصطفلي، احسن احسن. زابينا انت ما بتتعبي هيك بالمقلوب؟ لا هذا لازم كل بنات سمار وانت لازم اعمل هيك. تعال شو صعبة. تعال سمار. Behind your head. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Right hand lift and pull. 2, 3,